أخت جانيت، أنا شايفك عم بتنامي بالشارع، صار لك ليلة ليلتين هون بالشارع، وشو السبب؟ والله هون في شركة كباية سود اسمها شرف دورنا من العميدار، حطتها باسمنا، وبعد مدة صار في مشكلة بيني وبين أخوي، طلعني من البيت، وطلبت من إيلان الكبلان، إيلان نكافا، إنه يرجعني على بيتي. قال لي لا، في درا بالحرمون 6 بعكا درا إلي، اقعدي كم يوم عبين ما نمضي خزي. السيدر صدقته، كل يوم والثاني يقول لي اليوم وبكره، اليوم وبكره. طالت الايام، صار لي 4 سنين ونص. جيت بدي ارجع لبيت اهلي، ما اعطانيش مجال اخوي. المهم سكر 3 ابواب، ما قدرتش ارجع انا، وهون ما قدرتش، يعني هذا يلعب فيه الطابة وهذا يلعب فيه الطابة، ما قدرتش اعمل. صار محاكم وهيك، بس طلع لي الكبلانونة تصفنوي وفيش وين اروح وهذه، وبقدرش انه ارجع على البيت. هسه هنا يعني بده ارجع اخوي على الشوط ويمديني على خوزي انه ارجع، هذا بيت اهلي، بقدرش انا امضي على خوزي. يعني برجع بيت اهلي بسيدر، ندفع، احنا اتفقنا ندفع نص نص، مي كهرباء ارنونه وهذه. لا هون بده يمضيني، انا مش مستاجره منه، هاي بيت اهلي ومن حقي انه اعيش زي العالم. اسا اجوا هون بنوتا البيت، وانا هون اسا هون بالشارع، مش وين اروح. قرار المحكمة هذا اللي معك، ايش هذا القرار؟ قرار المحكمة هون حلتها من الشوفيتة اللي فيش عندن رحمة، الشفتين تقدر تصور حلتها حلتها انه احنا طلبنا عكوف انه عبين ما ندبر حالنا، ما سوتش شيء، كله رفضته الحاكمة. هذا اول واحد. هذا في هنا ثاني حلتها ثاني في تاريخ هون، ولا حدا قابل يساعد، حتى الحكام والحاكم الله انه فيش عندن رحمه، انه يقولوا تتخشف انه هي بطور انه بخرة انه شيلوتي زريت للخوف. يعني هسه انت عايشه هون بالشارع تحت العمارة لحديت ما يتلاقى حل، لحديت ما يتلاقى حل ويفرجها رب العالمين، لانه جاي علينا رمضان وفي عيد وفي هيك، بدنا نعيش زي العالم. وهي الثالثة يا اخي. يعطيك العافية. أخت جانيت، أنا شايفك عم بتنامي بالشارع، صار لك ليلة ليلتين هون بالشارع، وشو السبب؟ والله هون في شركة كباية سود اسمها شرف دورنا من العميدار، حطتها باسمنا، وبعد مدة صار في مشكلة بيني وبين أخوي، طلعني من البيت، وطلبت من إيلان الكبلان، إيلان نكافا، إنه يرجعني على بيتي. قال لي لا، في درا بالحرمون 6 بعكا درا إلي، اقعدي كم يوم عبين ما نمضي خزي. السيدر صدقته، كل يوم والثاني يقول لي اليوم وبكره، اليوم وبكره. طالت الايام، صار لي 4 سنين ونص. جيت بدي ارجع لبيت اهلي، ما اعطانيش مجال اخوي. المهم سكر 3 ابواب، ما قدرتش ارجع انا، وهون ما قدرتش، يعني هذا يلعب فيه الطابة وهذا يلعب فيه الطابة، ما قدرتش اعمل. صار محاكم وهيك، بس طلع لي الكبلانونة تصفنوي وفيش وين اروح وهذه، وبقدرش انه ارجع على البيت. هسه هنا يعني بده ارجع اخوي على الشوط ويمديني على خوزي انه ارجع، هذا بيت اهلي، بقدرش انا امضي على خوزي. يعني برجع بيت اهلي بسيدر، ندفع، احنا اتفقنا ندفع نص نص، مي كهرباء ارنونه وهذه. لا هون بده يمضيني، انا مش مستاجره منه، هاي بيت اهلي ومن حقي انه اعيش زي العالم. اسا اجوا هون بنوتا البيت، وانا هون اسا هون بالشارع، مش وين اروح. قرار المحكمة هذا اللي معك، ايش هذا القرار؟ قرار المحكمة هون حلتها من الشوفيتة اللي فيش عندن رحمة، الشفتين تقدر تصور حلتها حلتها انه احنا طلبنا عكوف انه عبين ما ندبر حالنا، ما سوتش شيء، كله رفضته الحاكمة. هذا اول واحد. هذا في هنا ثاني حلتها ثاني في تاريخ هون، ولا حدا قابل يساعد، حتى الحكام والحاكم الله انه فيش عندن رحمة، انه يقولوا تتخشف انه هي بطور انه بخرة انه شيلوتي زريت للخوف. يعني هسه انت عايشه هون بالشارع تحت العمارة لحديت ما يتلاقى حل، لحديت ما يتلاقى حل ويفرجها رب العالمين، لانه جاي علينا رمضان وفي عيد وفي هيك، بدنا نعيش زي العالم. وهي الثالثة يا اخي. يعطيك العافية.